عودنا من جديد بأحدث أفلام الأكشن والإثارة، وأهلا بيكم في فيلم حوارنا النهاردة تقيل وبإذن الله هيعجبك يا زميل. دعمك هيشجعني إن أستمر وأكون معاكم أول بأول. دوس ريدي واستمتع معانا يا زميل. بيبدأ الفيلم بكول بيكون واقف مستني رجل الأعمال الكبير تيبو وابنه كاميرون بيخلصوا شغل، وبعدها كول بيمشي معاهم وهو بيقول لتيبو ايه الدنيا تمام، بيقول له خلاص قربنا ننتهي من كل الإجراءات، وهو مرة واحدة بيقف وبيقول لكول كل حاجة بدأت من السفينة البسيطة دي. الشخص ده بيجي عليه وبيقول له شركتك شركتنا وهنخلي بالنا منها على قدر المستطاع. بيقول له ما انا عارف انكم قدها. بعد كده بيركبوا عربيتهم وكول في طريقه علشان يوصلهم للبيت، وفي الطريق تيبو بيقول لابنه انا عايزك هادي في كل خطوة، عملت كل اللي انت عايزه والشركة اتباعت دلوقتي، جه دورك علشان تستثمر فلوسها في اللي انت عايزه. اما بالنسبه ليا انا فرحان وزعلان في نفس الوقت. بعد كده بيوصلوا للبيت وتيبو بيقول لكول خلص كل اللي وراك وتعالى علشان عايزك. بعد شويه بنشوف كول قاعد مع تيبو، وتيبو بيقول له هو انت ازاي جامد كده؟ بيقول له كنت ظابط ودخلت السجن في يوم من الايام، والسجن علمني حاجات كتيره، بس للاسف عملت غلطات كتيره وزعلت ناس كبيره مني، علشان كده سبت الوظيفه. بيقول له مش المفروض النهارده عيد ميلاد والدك؟ وهو بيقول له كان نفسي اقابل والدك علشان اشكره على تربيته ليه. بعد شويه بنشوف كول بيكون بيقلب في صور ابوه وهو بيكون باين عليه الحزن. تاني يوم تيبو بيكون عامل حفله كبيره بمناسبه بيع الشركه. تيبو بيتكلم وبيقول النجاح مش صعب ولا سهل، النجاح عايز معافره علشان لما توصل تعرف انت بدات ازاي، والمجال بتاعنا فيه ناس كتير مش كويسه، واحنا شركتنا كانت مبداها الاول والاخير هو الاخلاق. في نفس الوقت الشخص ده بيحضر الحفله وهنا كل بيفضل يبص عليه وحاسس بحاجه غريبه. بيسال صاحبه عنه وبيقول له مين ده؟ بيقول له ده جران دانيال من شركه تانية واسمها ترانس. اما تيبو بيقول انا فخور بابني كاميرون لانه عايز يبدا بدايه جديده ويحقق نجاحات جديده لوحده. بياخده بالحضن وبيديله الهديه دي. مش بيسكت على كده، هو بينادي على كول وبيقول كول مش مجرد حارس، ده واحد من العيله، وبيديله هديه كمان. بيقول له افتحها وفعلا بيفتحها، وهو بيقول له بص على الكلام اللي مكتوب تحت، وهو بيقول له ده تاريخ اليوم اللي انت انقذتني فيه. كول عرض حياته للخطر علشان ينقذني ومن بعدها خلته فرد من العيله. في نفس الوقت بنشوف جران واللي بيتكلم في التليفون وبيقول هما بيحتفلوا دلوقتي بس ما تقلقش لانه كل حاجه هتخلص النهارده. بعد كده بنشوف كول واللي بيكون مع تيبو علشان يوصلوا للبيت. كول بيقول له ايه اللي مزعلك؟ بيقول له شركتي كانت حلمي من احلامي في مجال الشحن البحري ودلوقتي بعتها، بس انا عملت كل ده علشان ابني. بيقول له اكيد ابنك شاطر زيك ونفسه يعمل مشروع اكبر من الشركه دي. المهم وهم ماشيين الطريق بيكون مقفول، واللي قفل الطريق هم 2 ظباط. كل ما بيشغلش دماغه وبيرجع لورا علشان يغير طريقه، لكن مره واحده بيلاقي عربيه جت وراه وبينزل منها عصابه وكمان بيفضلوا يضربوا عليهم نار. كل بيحاول يتعامل وبيخش في الظابط الاول وكمان بيخش في الثاني وراه، بيخلص على العصابه واحد ورا الثاني. وهو بيقول لتيبو انت تمام؟ بيقول له ايوه انا تمام. بيرجع لورا وبيحاول يتعامل وهو بيخلص على العصابه واحد ورا الثاني ولا اي حد قادر له. اخيرا بينهي الحوار، ولكن للاسف تيبو بيكون انضرب بالنار. بيكون بيودع وقبل ما يموت بيقول لكول بالله عليك خلي بالك من ابني. بيقول له ابنك في عينيا، وللاسف تيبو بيروح فيها. وساعتها كل بيكون في قمه الحزن. بعدها بيرن على طران صاحبه بيقول له كاميرون عندك؟ بيقول له هو وصل للبيت. بيقول له اسمعني خلي بالك منه علشان انا وتيبو اتعمل لنا كمين وتيبو اتقتل. بيقول له طيب اتصلت بالشرطه؟ بيقول له ما هي الشرطه هي اللي عملت لنا الكمين وانا دلوقتي مش واثق في اي حد. بعد كده بيروح على عربيه العصابه وهو بياخد الباسبور ده، وهو بيقول لصاحبه انا لقيت في العربيه باسبور امريكي، يبحث عليه ويعرف لي مين ده يا طران. طران بيبحث عليه وبيقول له اسمه جوناثان، جندي سابق في البحريه وهو كان شغال مع شركه KMG. ازاي؟ ده موظف من شركه تيبو وهو كان هيمشي من المينا بعد ساعتين. وهو بيقول له انت هتعمل ايه دلوقتي؟ بيقول له لازم اروح المينا دلوقتي علشان اعرف مين اللي ورا كل اللي حصل. بعد كده بنشوف جران وهو مره واحده الراجل ده بيجي عليه وبيقول له تيبو اتقتل يا ريس. بيقول له عاش. بيقول له بس فيه مشكله يا باشا، الحارس بتاعه خلص على الرجاله وهرب. بيقول له انشر خبر ان الحارس الشخص الخاص بتيبو هو اللي قتله، ولما تمسكوهم مش تخلوه عايش. بعد كده بنشوف الاخبار واللي بتقول انه كل هو اللي قتل تيبو وقتل 2 من الشرطه كمان. ومن ضمن اللي بيشوف الاخبار البنت دي ودي انجي أليس موظفه في شركه KMG. بيجي لها تليفون من شركه KMG وهو بيقولوا لها لازم تحضري على المينا في اسرع وقت علشان بنعاني من نقص في العدد ولازم تيجي بسرعه. بتقول لهم انا لسه راجعه من رحله ومش هقدر اجي اشتغل النهارده. بيقول لها يا استاذه انت لسه موظفه تحت التدريب ولو مش جيتي خلال ساعه فللاسف الشركه هتستغنى عنك وهتترفدي. بعد كده بنشوف كاميرون ومره واحده الضابط ده بيجي عليه وبيقول له البقيه في حياتك، انا عارف ان الوقت مش مناسب بس لازم نسالك كام سؤال. بيقول له ماشي. بيجي له تليفون فبيرد عليه وده بيكون كول بيقول له اسمعني للاسف حاولت انقذ ابوك بس ما عرفتش. بيقول له الشرطه هنا علشان يحققوا معايا وكمان في الاخبار بيقولوا ان انت اللي قتلته. بيقول له مش ده اللي حصل اننا اتعمل لنا كمين وانت لازم تشوف مكان امان وتستخبى فيه علشان اللي قتل ابوك مش هيسيبك انت كمان.
بعدها بيروح علشان يخش المينا وبيخش بالباسبور بتاع جوناثان. فعلا بيقدر يخش المينا وبيوصل للسفينه اللي عليها الاشخاص اللي ورا قتل تيبو. اما في الناحيه الثانيه بنشوف انجي اليس اللي بتكون وصلت للقبطان ده، والقبطان بيقول لها انت مين وبتعملي ايه هنا؟ بتقول له الحقيقه انا ما كنتش عايزه اجي، بس الشركه هي اللي طلبت مني كده. بيقول لها خلاص طالما الشركه اللي عايزه كده فاهلا بيكي. بتقول له بس حلوه السلسله اللي معاك دي، السلسله دي بترمز للرعايه والحمايه. بيقول لها ما انت حلوه اهو يا تيو، خدها على المكان بتاعها. وبعدها بيقول للواد ده خلي عينك عليها طول الوقت. في نفس الوقت بنشوف كول واللي بيوصل للمكان ده على السفينه علشان يستخبى وينام فيه. في نص الليل بنشوفه واللي بيتحرك من مكانه وبيبدا يستكشف السفينه علشان يعرف كل حاجه. وعلى الجهه الثانيه انجي كمان بتبدا تستكشف السفينه وبتشوف شغلها. مره واحده كول بيثبت هنا وبيسمع اصوات غريبه، ونفس الكلام انجي بتحس ان في حاجه غريبه هي كمان وعايزه تعرف فيه ايه. اما كول لسه مكمل زي ما هو ماشي علشان يوصل للاصوات اللي بيسمعها. يكمل في طريقه بهدوء وبيفضل يدور لحد ما اخيرا بيوصل للحاويه اللي فيها الاصوات، ولكن بيلاقيها مقفوله بقفل. بكل هدوء بيطفش القفل ولكن بيعمل صوت خفيف. على الناحيه الثانيه انجي اليس بتسمع الصوت ده وفورا بتتحرك في اتجاه الصوت. اما كول بيكتشف ان في ناس مخطوفه في الحاويه دي، هو بيقول لهم ما تخافوش انا جاي هنا علشان اساعدكم. هو بيقول لهم حد فيكم بيتكلم انجليزي؟ البت دي بتقول له عايزين دكتور لان بنتي مجروحه في رجليها. بيقول لها اهدي، انتم من امتى وانتم موجودين هنا؟ بتقول له من زمان، ضحكوا علينا وسابونا هنا. بيقول لهم يا ريت تهدوا ولازم تلتزموا بالكلام علشان اقدر اخرجكم من هنا. انا هساعدكم واجيب لكم ميه وكمان اجيب لكم كل اللي انتوا عايزينه. مره واحده بيسمعوا صوت اليس واللي بتفضل تقول في حد هنا. كل بيقول للكل لازم تثقوا فيا وانا هرجع لكم تاني. اما انجي اليس بتوصل للمكان وبتفضل تقول في حد هنا، وكل بيكون مستخبي هنا. وانجي بتوصل وبتشوف القفل ده مفتوح، بتفتح الحاويه وبتتصدم لما بتشوف الناس المخطوفه وبتقول لهم تعالوا معايا انا هساعدكم. وبتقول للبنت دي انت بنتك مصابه؟ طب في اي حد مصاب تاني؟ البنت بتقول لها هو انت مع الراجل اللي قال هيجيب لنا اكل وميه؟ في الوقت ده الواد ده بيوصل وبيقول ايه اللي بيحصل؟ بتقول له الناس دي محتاجه مساعده، انا لقيتهم في الحاويه دي وخليك معاهم وانا هروح اعرف القبطان. فعلا بتروح له وبتقول له انا لقيت ناس كتيره جوه حاويه في العنبر اللي تحت وحالتهم مش كويسه خالص، وكمان في طفله متعوره وانا كمان سبت 2 من الرجاله تحت معاهم. بيقول لها 100 اهدي بس انت وخدي نفسك. بيتكلم في اللاسلكي وبيقول رجاله انجي معايا دلوقتي واتعاملوا انتوا. انجي بتحس ان في حاجه غريبه وان هم اللي ورا كل ده، فبتقول له لازم نتصل بالبحريه. بيقول لها ما الوضع تحت السيطره ومالوش لازمه الرن. بتتاكد اكتر ان هم اللي ورا كده، والقبطان بيكون عمال يتكلم في اللاسلكي ومره واحده بيكتشف ان انجي مشيت من المكان. اما تحت الواد ده بيقول للناس كل يرجع على مكانه، وهو بيرفع عليهم سلاح وهو بيفضلوا كمان يضربوا فيهم. والواد ده بيمسك البت دي وهو بيكون هيضربها، لكن وحشنا بيحضر وبينزل طحن فيه وكمان بيفضل يضرب فيه، لكن الواد بيسيطر عليه. انما وحشنا ما بيسكتش وبيمسك القفل ده ومن بقه بيجيبه. واحد تاني بيضرب عليه نار لكن بيستخبى، والواد ده بيحاول يساعده وهو بيوقعه على الارض وبياخد منه السلاح وهو بيكون هيخلص عليه، لكن للاسف السلاح بيكون خلص طل. الواد بيمسكه وهو على الارض بيجيبه. في نفس الوقت بنشوف انجي واللي بتروح للواد ده وبتقول له في حاجه مش طبيعيه لازم نتصل بالبحريه، لكن الواد بيرفع عليها سلاح وهو بيقول لها مش هنتصل باي حد. وهو بيرن على القبطان وبيقول له خلاص هي معايا. اما كل بيكون لسه عمال يتعامل مع الواد ده، وانجي كمان بتحاول تتعامل وفعلا بتقدر تجيبه على الارض وبتحاول تهرب من المكان. على الناحيه الثانيه اخيرا كل بيخلص على الواد ده والتاني ده بيضرب عليه النار، لكن حركه رايقه من الفنان بيجيب المسدس ده وهو بيخلص وبينهي الحوار. وبعدها بيروح للبنت دي وبيقول لها لازم نطلع من هنا قبل ما البقيه يوصلوا. فعلا بيتحرك وهم كمان بيتحركوا وراه. في نفس الوقت انجي بترن على البحريه وساعتها القبطان بيوصل وهي كمان بتحاول تهرب لكن بينضرب عليها نار. القبطان بيقول للرجاله روحوا وراها وتيجوا هي معاكم، وهو بيحاول هو والواد ده يوقفوا الاتصال وفعلا بيوقفوه. والقبطان بيقول له بقى واحده تعمل فيك كده يلا روح امسكها. اما انجي بتوصل هنا وهو بتكون خدت طلقه في دراعها، وكل هنا عمال يهرب في الناس وبيقول للواد ده تعرف تستخدم السلاح؟ بيقول له بعرف. بيقول له طيب حاول تامن الناس دي وانا هروح ادور على البنت اللي كانت عايزه تساعدكم، اكيد هي في مشكله. بعد كده بننتقل للقوات البحريه والشخص ده بيقول للقائد بتاعه من شويه جالنا استغاثه من شركه شحن. بيقول له اسمها ايه؟ بيقول له KMG وهي على بعد 49 دقيقه من ناحيه الشمال و56 دقيقه من الشرق. بيقول له الاستغاثه كانت جايه ايه؟ بيقول له هجوم يا باشا. بيقول له هجوم من مين؟ بيقول له الغريبه بقى يا فندم انهم لغوا الاستغاثه قبل ما احنا نرد، اعتقد انهم رنوا بالغلط. بيقول له احنا لازم نتصل بيهم تاني. فعلا بيتصلوا بيهم واللي بيرد عليهم هو القبطان. القائد بيكلمه بيقول له انا القائد سبنسر قائد القوات البحريه، مين معايا؟ بيقول له معاك ماركو يا فندم قبطان سفينه ارتر.
اوبتيميس انا عارف ان جالكم استغاثه من شويه، بس الحقيقه ان واحد من رجالتي عملها بالغلط لانه شاف سفينه معديه من جنبنا ففكر ان في حد بيهجم علينا، ولكن في الاخر طلعت سفينه صيد. بيقول له بس المكان اللي انتم موجودين فيه مفيش حد بيصطاد من هناك. بيقول له يا فندم بس مش دي اول واحده نشوفها، شفنا كتير قبل كده. في الوقت ده بنشوف كاميرون والظابط ده بيقول لطران ما تعرفش مكان كل فين؟ بيقول له ما اعرفش. بيقول له الحقيقه جالنا معلومات ان في حد رن عليك يا كاميرون بعد الحادثه، ومكان الشخص اللي رن عليك كان في مينا. بيقول له انا مش فاكر بالظبط لان ليا اصحاب كتير ورنوا عليا علشان يعزوني. بيقول لهم خلاص تمام، يا ريت لو وصلتوا لاي حاجه تعرفوني. بعد كده بنشوف كول واللي بيكون ماشي على السفينه بهدوء بيسمع صوت، ولما بيسمع الصوت بيستخبى هنا، ودي بتطلع انجي أليس بيسحبها وبيقول لها انت في امان وخليكي واثقه فيا. بيخشوا للمكان ده وانجي بتقول له انت مين؟ بيقول لها ما تخافيش انا مش منهم. بتقول له في ناس تانية مخطوفه على السفينه وهم في خطر. بيقول لها مستحيل يقتلوهم طالما بيجيبوا من وراهم فلوس، اما الناس بيكونوا لسه بيحاولوا يهربوا والواد ده بيحرسهم زي ما كل قال له. ومره واحده الواد ده بيشوفه وللاسف بيخلص عليه، وانجي جوه بتقول لكول لازم نساعدهم. بيقول لها ده اللي هيحصل بس الاول لازم نشوف الجرح اللي فيكي. بيغيروا مكانهم وفي الجهه الثانيه الرجاله بتوصل للحاويات دي وبيكتشفوا انه بقيت صحابهم مقتولين، اما انجي بتوصل هنا والجرح بيشد عليها. كل بياخدها ولكن بتسيب اثر من دمها على الحيطه دي. على الناحيه الثانيه الكابتن بيقول للرجاله في رجاله كتير اتقتلوا على السفينه. الواد ده بيقول له معقوله يا باشا البت دي جامده للدرجه دي؟ بيقول له لازم تفتشوا السفينه حته حته لاني متاكد ان في حد تاني غير البت دي. اما كل وانجي يكونوا وصلوا لمكان المحركات دي وكل بيحاول يعالج الجرح بتاعها، وانجي بتقول له سمعت ان انت قتلت تيبو في الاخبار، هو انت فعلا عملت كده؟ بيقول لها مش ده اللي حصل، المهم دلوقتي اننا نطلع من هنا ازاي. في نفس الوقت الشخص ده بره بيشوف دم على الحيطه دي، هو فورا بيمسك اللاسلكي وبيقول انا محتاج دعم في اوضه المحركات. هو فعلا الرجاله بتوصل للاوضه، وعلى الجهه الثانيه القائد البحري بيقول لواحد من رجالته عايز اعرف ملف كابتن السفينه ماركو، عايز اعرف كل حاجه عنه. في نفس الوقت انجي بتقول لكول انا بعت استغاثه من شويه بس مش عارفه ايه اللي حصل، هو على حسب علمي ان في تليفونات اقمار صناعيه فوق في اوضه القياده. بيقول لها خلاص يلا نتحرك. بتقول له مش بالسهوله دي لانهم ممكن يوصلوا لنا بسرعه. بيقول لها لازم نعمل حاجه تلهيهم. بيتحركوا وبيوصلوا للمكان ده وبيفتحوا الحاويه دي وبيولعوا في كل الاجهزه الموجوده في المكان. بيوصل انذار للكابتن على الحريق فبيقول لرجالته اهتموا بالحريق وخلي بالكم كلكم علشان ده تمويه، عايز كل باب موجود في السفينه يكون عليه حارسين. فعلا معظم الرجاله بيروحوا يطفوا الحريق وانجي وكل بيوصلوا للي هم عايزينه، اما الكابتن بيطلع على البرج ده علشان يكشف السفينه بالكامل. لما كل بيوصل بيتعامل مع الراجل ده وبيخلص عليه، وانجي بترن على القوات البحريه وكل بيشوف الكابتن وكمان الكابتن بيشوفه، واول ما بيشوفه بيبلغ كل رجالته وبيقول لهم هم في اوضه القياده. الواد ده بيهجم على المكان وفي نفس اللحظه قائد القوات البحريه بيرد على انجي، وعلى الناحيه الثانيه الوحش الفنان بيتعامل مع الواد ده وبيخلص عليه. اما انجي بتقول للقائد احنا محتاجين مساعده في اسرع وقت، انا انجي أليس موظفه في شركه KMG ومعايا كل على السفينه ومحتاجين مساعده لان الكابتن اللي على السفينه في اتجاهه لعمل عمليه للاتجار بالبشر. في نفس الوقت كل بيشغل دماغه وبيسيب اللاسلكي ده هنا وبيهربوا من الاوضه. اما في نفس الوقت قائد القوات البحريه بيؤمر بالاتجاه للسفينه. بعد كده بنشوف انجي واللي بتكون خايفه جدا انها مش ترجع لبنتها. كل بيقول لها ما تخافيش انا هساعدك ترجعي ليها. اما الكابتن بيقول لرجالته الواد عمال يقتل فينا واحد ورا واحد، اسمعوا الواد ده مش سهل ولازم نغير الخطه. وكل بيكون سامع كل حاجه من اللاسلكي اللي حطه في الاوضه. اما في نفس اللحظه بنشوف جاران والكابتن بيرن عليه وبيقول له كل بيعمل ايه على السفينه وبعدين هو ازاي لسه عايش، انا مش عارف ايه اللي بيحصل. وطبعا كل بيكون سامع كل حاجه. المهم جاران بيقول له رجالتي ما عرفوش يقتلوه، انا مش عايزه يبوظ عمليه التسليم ولازم تخلصوا عليه. بيقول له هيحصل بس ده مش كان اتفقنا من الاول، علشان كده انا عايز زياده في الفلوس. وبيقول له مفيش اخبار عن كاميرون؟ بيقول له لسه بندور عليه. ساعتها انجي بتقول له كل هو مين كاميرون ده؟ بيقول لها ابن تيبو وعايزين يخلصوا عليه زي ما خلصوا على ابوه. بعدها بيتحركوا من مكانهم لان الرجاله بتكون وصلت ليهم، وكل بيقول لها لازم ننزل لتحت خالص لحد ما القوات توصل. اما بننتقل للقوه البحريه والشخص ده بيقول للقائد بتاعه ماركو شغال في شركه KMG من 13 سنه وهو من الدنمارك، خدم في افغانستان قبل كده وكان اتورط في قضيه تهريب مرتين، وكل الرجاله اللي معاه منهم عساكر قديمه ومنهم مرتزقه. بيقول له واللي اسمه كل ده ايه اخباره؟ مره واحده بيسمعوا الاخبار وبيعرفوا ان هو متورط في قضيه قتل راجل الاعمال تيبو واتنين ظباط. اما كل بيوصل هنا هو بيحاول ينزل من الماسوره دي، بينزل فعلا وانجي بتكون مستنيه علشان تنزل وراه. فعلا ده بيحصل، ولكن مره واحده انجي بتقول لكل في حد جه وبتجري تستخبى. اما كل ما بيكونش في ايده حاجه والواد ده بيبص من الماسوره وبيكون هيضرب نار، لكن كل بيكون مخلص عليه. بقيه الرجاله اللي تحت بيسمعوا صوت ضرب نار فبيفضلوا يخرموا في الماسوره اللي فيها كل. المهم اخيرا كل بيطلع من الماسوره، وعلى الناحيه الثانيه انجي بتكون عماله تجري وللاسف بتاخد لكمه بتكون جايه على الارض. اما الرجاله اللي ضربوا نار على كل بيعرفوا مكانه للكابتن. بعدها الواد ده بيجيب
انجي هنا، والقبطان بيقول لهم 4 يجوا معايا وواحد يفضل مع البت دي هنا. القبطان بياخد الرجاله وبيوصلوا للمكان اللي فيه كول، وكل لما بيشوفهم بيضرب نار على مفتاح الكهرباء وبيقطع الكهرباء بالكامل. القبطان بيشغل دماغه ومش بيكمل، بيطلع لبره وبيقفل على كول وبيقول للرجاله مش هيعرف يطلع وهنتعامل معاه بعدين. اما كول خلاص ما بيكونش عارف يطلع من مكانه، ولكن ما بيستسلمش وبيحاول بكل الطرق. بعد كده بنشوف القوات البحرية والقائد بيعرف كل التاريخ كول، ولما بيسمع تاريخه بيقول اراهن بكل حاجة تخصني ان اللي قتل تيبو موجود على السفينة وكل راح هناك علشان ينتقم منه. اما في نفس الوقت كل بيكون في الماسورة دي علشان يطلع من المكان. فجأة بيسمع صوت سفينة تانية، فبيبص من الفتحة دي وبيلاقي عليها شوية رجالة متسلحين. بيحاول يفك المسمار ده وبيشغل دماغه وفعلا بيفكه بالساعة اللي كان جايبها له تيبو. بعد كده بنشوف جهران واللي تليفونه بيرن، وده بيكون القبطان. بيقول له حولت الفلوس، بيقول له تحوله لو عايز تتاكد اتاكد. بيقول له اعتبر ان البضاعه وصلت. بعدها بيقابل الراجل ده واللي بيقول له يلا بينا نخلص الكلام، وهو بيحضروا الرهاين المخطوفه. اما في الوقت ده انجي بتحاول تفك نفسها، وفي نفس الوقت اخيرا كول بينجح يطلع من مكانه. بيطلع من تحت خالص وعينك ما تشوف الا الشرار. بيشوف الشخص ده بيديله وبيخلص عليه، وكمان بياخد سلاحه وبيكمل مهمته. وفي نفس اللحظه القبطان بيقول للشخص ده شوف البضاعه اهي. اما كول بيكون عمال يخلص على اي حد يشوفه، والرجاله اللي مع القبطان بيرفعوا عليه السلاح. لما بيسمعوا صوت ضرب النار القبطان بيقول لهم شخص معانا على السفينه عايز ينتقم مننا. الشخص ده بيقول له انت مفكر ان هصدق اللعبه دي؟ بيقول له اهدى وانا هحل كل حاجه. رجاله يلا روحوا اتعاملوا وخلصوا عليه، وانت تطلع فوق وتخلص على البت انجي. الواد ده بيتحرك علشان يخلص، لكن الفنان بيتعامل وبينهى عليه. اما انجي فوق بتكون اخيرا فكت نفسها وبتخلص على اللي بيراقبها، كمان بتاخد سلاحه وكمان بتخلص على الجبان ده. الثلاثه دول بيكونوا نازلين، انما معلم المعلمين بيتعامل وبيقدر يخلص، ومفيش اي حد قادر له. اي حد بيقرب له بيديله. الوحش بتاعنا بيكمل ومفيش اي حد قادر يصده لحد ما بيحضروا القبطان وهو بيضرب عليه نار. كل بيضرب عليه نار هو كمان، ولكن للاسف سلاحه بيخلص منه. بيطلع يجري لحد ما بيلاقي دي وهو بيكون واقف مستنيه، واللي بيجي قدامه بيكون رازعها له. القبطان بيكمل وراه لحد ما سلاحه بيخلص هو كمان. الوحش بتاعنا بيهجم عليه لكن ما بيكونش سهل، وبيطلع سكينه وبيرشقها له هنا وبيشيله وكمان بيرميه، لكن بطلنا بيعافر لحد ما بيقدر يسيطر وبيفضل يدب فيه وبيجيب الكوز ده وبينهيه كمان. بعدها القوات بتوصل وبيكتفوه، لكن انجي بتحضر وبتقول لهم الراجل ده ملوش علاقه باي حاجه، بالعكس هو اللي انقذنا كلنا. واخيرا بيكون عملها الفنان وتفتكر ان هو خلاص ما بيحصلش، وبيرن على صاحبه طران وهو بيقول له عايزك تعرف لي مكان شخص معين. بيعرف له التفاصيل، وبعدها بنشوف جاران واللي بيكون راكب عربيته، ومره واحده عربيه بتخش فيه، وده بيكون الفنان. بينزل وبيروح عليه وبيقول له ليه قتلت تيبو؟ بيقول له لما تيبو يتقتل الشركه هتنتقل لابنه، وبكده هنقدر نكمل في شغلنا براحتنا. ايه رايك اديك اللي انت عايزه وتسيبني؟ بيقول له اللي انا عايزه هو الانتقام، وبيخلص عليه. واخيرا عملها خلاص، وبكده بقى نكون انتهينا. فاتمنى لو عجبك الفيلم والملخص تدعمنا بلايكك واشتراكك، ويلا سلام.